ازيكم عاملين ايه؟ انا حسن المراغي وانتي بتتفرجوا على معامل التسويق الرقمي. هنتكلم على ايه؟ هنتكلم على الاستراتيجيات بتاعت التسويق على فيسبوك. مش بس الاستراتيجيات، هنتكلم كمان على التكتيكات بتاعته، على التكتكس اللي طالعه منه. لو ركزت معايا في الدقائق اللي جايه دي هتطلع منها فاهم هي ايه حكايه التسويق على فيسبوك. علشان تفهم الموضوع ده لازم تفهم اساسياته، تفهم الحكايه ايه. فاحنا عندنا هنا 3 عناصر: فيسبوك والاستراتيجيات بتاعت التسويق المستخدمه الشائعه على فيسبوك، وبعدين التكتيكات بتاعته. فهنعرف فيسبوك حكايته ايه، هنعرف ايه هي الاستراتيجيات، يعني ايه كلمه استراتيجي، وبعدين نعرف هم ايه، يعني ايه كلمه تاكتكس وتعرف هم ايه. هنبدا بايه؟ هنبدا بفيسبوك. فيسبوك عباره عن سوشيال كرنسي، عباره عن عمله اجتماعيه. الناس يا اما بتستخدمها يا اما الناس بتتفرج على اللي بيستخدموها. فنقدر نبص على فيسبوك من وجهة النظر دي، فنبدأ نفهم نسوق للناس دي ازاي ونوصل لها بالطريقة المناسبة ازاي، فنزود مبيعاتنا او نزود الكاستمر سيرفيس بتاعتنا، خدمة العملاء بتاعتنا، او اي هدف من الاهداف ال5 بتاعة التسويق عموما اللي احنا اتكلمنا عليهم كثيرا قبل كده. يعني ايه عملة اجتماعية؟ يعني عملة اجتماعية الناس بتتبادلها، وواجهة اجتماعية الناس بتستخدمها. فيا اما الناس بتدخل على فيسبوك عشان تقول رايها في حاجه او تعرف الناس انها عملت حاجه، يا اما في ناس بتدخل تتفرج على الناس دي. هم دول الفئتين اللي موجودين على فيسبوك: الناس اللي بتتفرج والناس اللي بتتكلم. اللي بيتكلم ده بيتكلم يا اما عن نفسه يا اما بيتكلم على مواضيع لها علاقه باهتماماته. في كل الاحوال الناس اللي بتستخدم العمله الاجتماعيه دي لما بيجي يدخل على فيسبوك هو بيبقى ليه هدف منها، وهدفه هو ان هو يوري الناس هو بيفكر ازاي، او هدفه التاني وممكن ان هو يعبر عن نفسه. ولكن حتى وهو بيعبر عن نفسه فهو بيعبر عن نفسه للناس، بيعرف الناس هو رأيه ايه، بيفكر في ايه، او رأيه في الموضوع ده ايه. ففي الاخر هو واجهة اجتماعية ليه، هو عايز يبقى شكله يا احسن، عايز يوري الناس ان هو متضايق من حاجة، ان في حاجة مضايقاه او في حاجة هو غضبان عليها او معترض عليها. وفي الناس اللي بتتفرج اللي هو بيخش يشوف الناس دي شايفة ايه، يخش يشوف الناس دي بتشارك معاه ايه. وبعدين عندنا البراندز، عندنا العلامات التجارية اللي موجودة بتاخد موقف من الموقفين على حسب الاستراتيجيه اللي هي بتستخدمها، او على حسب اذا كانوا هم اصلا فاهمين تسويق ولا لا. يا اما بيدخل ويشارك وينشر محتوى، يا اما هو شغال على بلاتفورم ثانيه، منصه ثانيه رئيسيه بالنسبه له، وفيسبوك هو المنصه الفرعيه. فده فيسبوك. طيب الاستراتيجيات هي ايه؟ الاستراتيجيه هي النهج الذي تتخذه لتحقيق الهدف. الهدف اللي هو ايه؟ اللي هو النتيجه المرجوه والاخيره. فيبقى الاستراتيجيه هي النهج الذي تتخذه لتحقيق الهدف. والتكتيك او التكتيكات هي الاداه اللي انت بتستخدمها عشان تحقق بيها الاستراتيجيه. طب لما نيجي نتكلم بقى على الاستراتيجيز اللي على فيسبوك، لما نيجي نستخدم على فيسبوك بقى بنعمل ايه؟ في استراتيجيتين رئيسيتين بنستخدمهم، وهم تسويق المعاملات وتسويق العلاقات، واللي هم ريليشن شيب ماركتنج وترانزاكشنال ماركتنج. يلا دي مش استراتيجيه، دي ماركتنج. ما اقول لك ما هو انواع التسويق هي طريقه التسويق، الطريقه اللي هتوصل بيها للهدف اللي انت بتحققه، فهي الاستراتيجيه. فهي من الاستراتيجيات. وعشان كده لما نيجي نقسم الاستراتيجيات وانواعها ال 12 الرئيسيه بندخل في الموضوع ده، ولكن ده موضوع تاني. هتلاقي الحلقه موجوده بتاعت ال 12 استراتيجيه موجوده معانا على قناه يوتيوب لو انت على يوتيوب، وهتلاقيها في فيسبوك لو انت على فيسبوك. انزل تحت شويه هتلاقي الحلقه بتاعت ال 12 استراتيجيه بنحصيهم، وكمان هتلاقي كل استراتيجيه فيهم حكايتها ايه. فايه الاستراتيجيات اللي بنستخدمها؟ يا اما ترانزاكشنال ماركتنج يا اما ريليشن شيب ماركتنج. ايه حكايه الترانزاكشنال ماركتنج؟ الترانزاكشنال ماركتنج يعني انت بتعمل اعلان، بتعمل بوست تقول للناس انا عندي كذا، والناس تروح تشتري كذا، او علاقتك بتنتهي هنا. فممكن يبقى عندك علبه كذا، او حاجه من الحاجات البسيطه اللي مش مستاهله من وجهه نظره انها يتعمل لها ريليشن شيب ماركتنج، يبقى في علاقه قائمه ما بينك وما بين العميل او العميل المحتمل، والموضوع بينتهي هنا. بنعمل الاعلان او بنعمل البوست والناس بتشتري وبينتهي الموضوع ده. ترانزاكشنال ماركتنج. هل الترانزاكشنال ماركتنج احسن حاجه؟ في الغالب الاجابه لا. وبعدين عندنا الريليشن شيب ماركتنج، علاقه ما بينك وبين العميل. يعني ايه؟ تقول يعني ايه علاقه؟ اقول لك يعني علاقه ثقه، يعني علاقه معرفه، يبقى عارفك وتبقى عارفه. علاقه شبه علاقه الصداقه، فيتحول من ان هو غريب عنك ما يعرفكش خالص ان هو يعرفك. نشتغل بقى ازاي؟ ايه الادوات بقى اللي هنستخدمها عشان نحقق الاستراتيجيات دي؟ بنشتغل ب3 ادوات. اداه منهم تندرج تحت تسويق المعاملات، اداه منهم تندرج تحت تسويق العلاقات، واداه بتستخدم هنا وهنا. ايه الاداه اللي بتستخدم تحت الاثنين؟ حاجه اسمها الدايركت اوفر، العرض المباشر. العرض المباشر ده ان انا اجي اقول لك والله انا عندي كذا، انا عندي السلعه الفلانيه. السلعه الفلانيه دي اللي هي ممكن تبقى منتج او ممكن تبقى خدمه.
فانا عندي السلعه الفلانيه ببيعها، واعمل الاعلان بتاعي او اعمل البوست بتاعي، انزل المحتوى بتاعي اللي انا بسوق بيه. لو وقفت هنا بس فده بقى اسمه تسويق معاملات. وبعدين الدايركت اوفر ده ممكن ناخده وننقله يبقى تحت ريليشن شيب ماركتنج، اللي هي بنعمل ايه؟ ان هو في دايركت اوفر، بس في قبل الدايركت اوفر ده وبعد الدايركت اوفر ده بنقدم محتوى، شغالين بالتسويق بالمحتوى. فقبل الدايركت اوفر وبعده لو بنتكلم عليه كبوست، لو بنتكلم على الاوفر ده هيبقى كبوست او اعلان، لما الناس تدخل على صفحتك او تبص على الاعلان قبله او بعده، لو الاعلان مش ظاهر على صفحتك، في محتوى تاني انت بتقدمه بيتعامل مع شخصيه العميل الافتراضيه، مع الماركتنج بيرسونا او الباير بيرسونا، وهو ايه المشاكل اللي عنده وايه احتياجاته. من غير ما ندخل في الحكايه دي، الحكايه دي اتكلمنا فيها كثيرا قبل كده، خلينا مركزين في الاستراتيجيز والتاكتكس بتاعتها. الاداه الثالثه هنا بيتقال عليها حاجات كتير جدا، ماركتنج فانل او سيلز فانل. وفانل هنا يعني قمع ليه؟ لان الموضوع بيبقى مرسوم زي القمع، فانت بتاخد الناس الغريبه عنك اللي ما تعرفكش، بتعدي بمراحل، كل ما يعدي بمرحله لو انت تخيلتهم طبقات هتلاقي ان حجم الطبقه دي بيقل. الناس اللي ما تعرفكش لما تعدي من المرحله الاولانيه المرحله الثانيه حجمهم هيقل، وبعدين الثالثه حجمهم يقل، لغايه لما يوصلوا ان هم يشتروا منك، فبيبقوا نسبه قليله من الناس اللي بدات معاك في اول الفانل او في اول المسار. ومن اشهر الامثله ان هو يجي يخش على الويب سايت يلاقي فيه فايل، ينزل الفايل، يحط الايميل بتاعه، يبقى عندك الايميل بتاعه، تبدا تبعت له مجموعه من الايميلات من 3 ل 6 ايميلات، كل ايميل بيتكلم على موضوع، بيتكلم على حاجه هو مهتم بيها، بتوصله في الاخر انك تقول له ان احنا عندنا السلعه الفلانيه او المنتج الفلاني يشتريه. المثال الثاني واللي الناس غالبا ما بتاخدش بالها منه، ان احنا نعمل محتوى بيكلم الناس على منافع عندنا في المنتج بتاعنا، بتحل له مشكله، ويبدا يتفاعل معانا وننشئ تفاعل معاه على حل المشكله دي ازاي. نبدا اديله معلومات اكتر عن المنتج، معلومات اكتر عن المنتج، معلومات اكتر عن المنتج، في الاخر نبيع المنتج للشخص اللي هيفضل ماشي معانا في التسلسل ده. الماركتنج فانلز دي بتتعمل كثيرا جدا، ليها اشكال كتير قوي، اشهرها وابوخها الشكل اللي بقول لك عليه بتاع الملف بتاع الويب سايت، ولكن ليها اشكال كثيره جدا. عندك ديزاين بتبيعه على تي شيرت جديده او على قطعه ملابس حريمي جديده، قبل ما بتنزل القطعه دي تتكلم على الديزاين، على خلفيه الديزاين ده جاي منين، الديزاين ده حكايته ايه القصه اللي وراه. نبدا نعمل بوست واثنين وثلاثه و10 و12 على حسب خطتك وعلى حسب الوقت اللي انت حاطه قبل ما تنزل الديزاين ده، وبعدين تروح منزل الديزاين. الناس اللي مشيت معاك دي مش في قمع تسويق. تنساش اللايك للفيديو ده مهم جدا بالنسبه لنا، روابط كل حاجه اتكلمنا عليها سواء كانت فيديوهات بتشرح التفاصيل او كورساتنا او اي شيء هتلاقيه موجود يا اما في الديسكربشن، يا اما تحت الفيديو في الديسكربشن بتاع الفيديو او فوق في البوست. شكرا لحسن استماعكم، وتعالى اقول لك حاجات تانية في الفيديوهات اللي جايه.